معكم اسبو هنا، ونبدأ المباراة الأولى للمنتخب السعودي. الله يستر. اليابان، طلعت اليابان هي وأمريكا الصراحة أقوى منتخبين في المجموعة، والله يعين، لأنه طلعت فرنسا ولا شيء. المنتخب اللي أنا كنت شايل همه قدام اليابان ولا شيء. أمس اليابان لعبت ضد فرنسا وفازت عليها 2-0. نعم 2-0. واليابان هي المركز الثاني على المنطقة حقتهم، الآسيا الظاهر الشمالية ومدري كيف قسموها، لكن لأنه طبعا كوريا الجنوبية معليش لأن كوريا الجنوبية طبعا في المجموعة، وكلنا نعرف كوريا الجنوبية قد إيش قوية. اوفرواتش ليج كلهم من كوريا مختمين اللعبة، يلعبون وهم مغمضين. لذلك اليابان المركز الثاني. هذا يعني انه الله يعين على كوريا بشكل عام، في الاخير نحسب حسابها بعدين. لكن الان عندنا اليابان والمركز الثاني، مو معناته انهم سيئين، لانه طبعا عندهم كوريا. هزموا فرنسا هزيمة شنيعة امس. عليكم السلام والرحمة. المباراة راح تبدأ قريبا يا شباب، قريبا راح تبدأ المباراة. يلا نحول عليهم سريع. هذا هو الفريق الياباني، يتكون من المهاجم. ما خلونا نلحق. شوف الإبداع اللي صار أمس، شوف كيف. بدأوا حتى بالدوم. الله المستعان. وحتى بالشخصية الجديدة شوف لحقوا يبدعون فيها. شو كيف عشقهم. هذا الفريق السعودي، يوبي كوارتز، كي اس اي، هاكو، سير ماجد. ما لعبوا امس، اليوم هو اول يوم لهم، وما معهم يزن زي ما نشوف. يزن اكل له باند وما يقدر للاسف يلعب، فاستبدلوه بيوبي. طبعا هذه اكيد جايبينها من قبل البطولة، هذه المباريات اللي شفناها امس، عشان تعرفون ليش امس او قبل امس شفنا 7 مباريات كاملة وشفنا الابداعات هذه كلها. شوف ما يجيبون ابداعات يزن لانه ما هو موجود. هذا حاقدين عليه الشركة باين. جايبين ابداعات كل الفريق اللي هو. يلا طبعا اوفرواتش ليج تم الغائه خلاص الان، هذول ما نشوفهم الا في كأس العالم لأوفرواتش. do feel like when Emily got some insight from Japan yesterday, they did mention that they never been able to actually play against one of the European teams. So while there is a lot of tape on the team from Saudi Arabia, or rather on the Twisted Minds roster, they've not had the first-hand experience of actually going up against them. وقت المباراة هذه غلط لأنه بعد شوي حفل تتويج الفائز بالكرة الذهبية. For an inside scoop, Emily, what you got for us? راح ينزل المقطع في اليوتيوب إن شاء الله. They hadn't had a chance to scrum with any of the EU teams, and believe it or not, Team Japan has actually been nerfed by traveling. Coming in from هذا هو nerfed against France, فاز. hoping to keep up their momentum and confidence. And when I asked them if they felt like there were any challenges against KSA or USA, they said no challenges per se, but we believe we can win, as we always do. إيش الثقة هذه؟ In the US is very different from Japan, so they're still acclimating to. يقولون ما في تحدي قدام فرنسا والسعودية. طبعا كلامهم صحيح أمس ضد فرنسا، لكن الله يستر الحين قدام السعودية يشوفون أن السعودية ولا شيء. Even with the time difference between the US and Japan, we get a lot of support from our fans, and their support is. هلا وسهلا يا شباب. That's all I have for you guys. Back to the desk. كلام يخوف الصراحة، كلام يخوف. خلينا نشوف ونتحقق هل هذا الكلام مكانه ولا لا. أنا شخصيا خفت، شفت لعبهم أمس خوف. There's a lot of things which actually can affect your performance. That's
يتكلمون عن السفر لأنهم نيرفت عن طريق الجت لاج والسفر، وكانوا السعوديين عايشين في أمريكا ما كانوا مسافروا ما شاء الله. كمان السعوديين سافروا يا حبيبتي ويحباني اليابانيين. قالت لك ايش؟ قالت لك نيرف. Yeah, I think they had a very convincing victory yesterday. I also went with Japan. طيب. I'm getting the victory today, but I سوي راحت مع اليابان وداني راح مع اليابان، اثنين اوريدي اثنين ضد، وحتى جوني راح مع اليابان، كلهم مع اليابان. This is silly because Saudi Arabia should be the favorites. Like they're a really good team, but Japan is so much fun. 2-1 والله يعني انهزموا يعني من فرنسا. جيم غريبة. That's what this is all about. It's about having fun. It is a competition of course, but we're gonna have so much fun along the way. So we are getting 2-0 هزموا اليابان 2-0. ايش اللي 2-1 كاتبين تحت 2-1؟ مسحوا اليابان امس 2-0. يا الله، مستعدين للدمار اللي راح يصير بعد 3 دقائق. بعد 3 دقائق راح يصير الدمار. على بال ما حصل الدمار نرجع لكم نشوف اخباركم. بنجلدهم ان شاء الله، نجلدهم ليش لا. كلامهم يخوف الصراحة، ولعبهم امس اثبت نص كلامهم، النص الثاني عليهم اليوم يثبتونه، لان نص كلامهم ضد فرنسا ما راح يكون تحدي، وفعلا ما كان تحدي، ولكن قالوا كمان السعودية ما هو تحدي. الله يستر. فصول يقول كيف احصل على شعار المنتخب؟ ما ادري كيف تحصل على شعار المنتخب. لا ان شاء الله نفوز. اسبو كيف اعرف الفولوج؟ ماني حاط والله، اذا قصدكم الامر حق الفولوج ما ادري والله، من زمان على الاوامر حقت التويتش. الله يعين. يلا المنتخب ان شاء الله يرفع الراس. المشكلة ايش؟ المشكلة انه انا كنت شايل هم فرنسا وامريكا. اليابان كنت حاطها بين قوسين لانه ما شفت لعبهم الصراحة، ما اعرف مستواهم. طلعت فرنسا هي الخايسة، ماخذين فرنسا المركز الثالث على المجموعة حقتهم اللي هي اوروبا. المركز الاول كان بريطانيا، نتأكد المركز الثاني مين كان المجموعة حقتهم. المجموعة الأوروبية قسموها مجموعتين، المجموعة اللي فيها السعودية والمجموعة اللي فيها فرنسا. المجموعة اللي فيها السعودية ما شاء الله أخذت المركز الأول من غير ولا هزيمة، فازت على كل المنتخبات الأوروبية. المجموعة الأولى اللي فيها فرنسا، بريطانيا أخذت المركز الأول، إسبانيا أخذت المركز الثاني، وفرنسا أخذت المركز الثالث، وهذول الثلاثة تأهلوا والباقي كلهم طلعوا، اللي منهم الدنمارك، البلجيك، هولندا، إيطاليا، البرتغال، هذول كلهم برا. طيب الآن بقي لنا آخر 30 ثانية اللي نرجع. وطردوا يزن كمان عشان يأكدون الهزيمة، لكن معظمكم قلتم إنه ما راح يأثر. خلينا نشوف. فريق السعودي يتكون حاليا من اللاعبين التاليين. بدل يوبي في عندنا لاعب كمان احتياط اسمه 1، وفي عندنا طبعا الBBD7، ففي لاعبين احتياط فيهم الخير ان شاء الله.
Back everybody to the Overwatch World Cup 2023. My name is Dustin, joined back by Moxie, and we're here today for the second game of the day with Kingdom of Saudi Arabia versus the Kingdom, or not Kingdom of Japan, just Japan, playing in this incredibly close match, according to our desk, where they've all Kingdom of Japan for Japan. When Kingdom of Saudi Arabia have been a team for like who knows how long, and have been so good. I mean, what do you think, Moxie, coming into this game? قول اسمك خلينا نشوف. Two teams. What's gonna happen? يلا يا شباب، الفريق السعودي على اليمين، الفريق الياباني على اليسار. الفريق الياباني يقول ان الفريق السعودي اللي على اليمين ولا شيء، ما هو تحدي. يقول كمان انه بسبب السفر نقص مستواهم، ومع ذلك ما راح يشوفون اي تحدي من السعودية، كان السعوديين ما سافروا، نقص مستواهم. of European contenders. Team Japan have also been playing in أهلا وسهلا هاتريك إلا فاكر أكيد. Not as much success. They came second in both the summer and fall Asia Pacific split in 2023. مين المتوتر؟ والله اليابانيين متوترين أكثر شايفهم. Under the umbrella of يلا الجيم الأول راح يكون في بوسان، الخريطة الكورية. تعصب من البداية، تعصب. دليل أنا ما قريب من اليابان، متعصبين. الخريطة الأولى باختيار عشوائي، اللي ينهزم في الخريطة الأولى يختار الخريطة الثانية، اللي ينهزم في الثانية يختار الثالثة، اللي يفوز جيمين ياخذ المباراة. يعني ما في حاجة إذا فاز الفريق الأول بالخريطة الأولى والثانية، ما في حاجة للخريطة الثالثة. ونبدأ 5 ثواني يا شباب. عندنا الفريق الياباني يتكون من اللاعبين نيكو، كيو، كي اس جي، كلاود ومنت. الفريق السعودي يتكون من يوبي، كوارتز، كي اس اي، هاكو، سير ماجد. نشوف نيكو اختار باستيان، كي اختار سيمترا، كي اس جي اختار سيجما، كلاود اختار بابتيست، ومنت اختار برغيتا. يوبي اختار مي، كوارتز اختار باستيان، كي اس اي اختار سيجما، هاكو لوسيو، سير ماجد بابتيست. في عندنا 2 باستيان وفي عندنا 2 سيجما. كيوكي غير اختار ايكو، الحين ما عندنا واحد يوقف ايكو. يلا بسم الله، اول التحام يا ناس، اول التحام. نيكو تم قتله ما شاء الله على طول، وتم قتل كي اس جي وكلاود. يا سلام، الفريق السعودي يتقدم. هلو، مسحوهم، روح. هذا الكلام اللي نحبه. اول معركة، اول مواجهة، السعودية استحلوا عن النقطة، وهذا شيء مطمن. ان شاء الله يستمر المستوى زي كذا وما يطيح، وان شاء الله الفريق الياباني كمان يستمر مستوى زي كذا وما يرتفع. with the Indifferent Blaster and the buff of 100. Now we're going to see a dive from the Echo come through. Cookie has been able to infiltrate into the backline, but there it is again. Yubi's primary absolutely shreds the hell. Yeah, and obviously the Saudi Arabian team. ما شاء الله، ولا زال المسح. يوبي راح. برقته مسحت 2، ولكن السعودية قدروا يسترجعوا، ولا زالوا السعوديين مسيطرين على الماب. هذا شيء كويس. الحين نشوف الهجمة الثالثة من اليابان. في الهجمة الثانية قد تخلصوا من لاعبين. كوارتز ألت واختار مكان مرة كويس. يا سلام، نزل عليهم في الحشكة، ما قدروا يتحركون. لا يقل عن رميتين جات فيهم. وبتستفعل البوابة، الله يستر، كلهم متمركزين عندها. يا ولد، كل واحد قتل واحد. حلو، قول لك مي اشتغل شغل صح. مي مع انهم سووا لها نرف، مع ذلك مسحهم يوبي. حلو والله، انا كنت شايل هم يوبي يا ناس، لكن الان تطمنت. يوبي لعبوا تمام ما شاء الله، ان شاء الله يستمر كذا.
kills the amplification matrix. So anyone from Team Japan who'd managed to disengage كيوكي نازل من doesn't get to use the amplification تحتهم matrix. Now in final fight على باله ما حد territory, Team منتبه له. Japan have to try and use this Bastion artillery strike to be able to clear the space. But if the Bastion's in ultimate form, he's not pressuring Kingdom of Saudi Arabia. كيسي فعل الالت لقط له واحد وقتل سيجما الخصم. كوارتز مسح كيوكي ايكو. السعودية اخذوا النقطة الاولى ما شاء الله بكل سهولة، حتى من غير لا يوصلونها اوفر تايم. So as a result, the Bastion's not going to be able to put out that insane amount of pressure that's keeping Kingdom of Saudi Arabia. باستيان حقهم. The second that Yubi hears that ult line, he knows that he has على طول an غير. absolute free field to be able to. نيكو غير اختار سوجون. هل راح يكون تغيير كويس لهم ولا لا؟ النقطة الثانية وغير اختار سيمترا عشان تسوي لهم تليبورت. But it looks like Team Japan aren't actually going to stick with the Echo. They've decided that they're going to try and mirror with the slight caveat. سوى التربات ورجع سوجون. السعوديين تقدموا في اليسار كلهم. وصلوا النقطة وبدأ الحرب وضغطوا ورجعوهم كويس. الآن متقدمين السعوديين أكثر. شوف كلاود ايش راح يسوي، يحاول يداهم. ما حد منتبه له والله من السعوديين. انتبهوا له يا ناس، انتبهوا له. Backline is harassed. Quartz goes down early to Fucli, but also KSA is able كويس to find انتبهوا. KSG. Again, also the main player of Japan defined too. Surge Majak goes down. Also onto Yubi will find his counterpart. KSA comes through, tries to find him with the rock, but is met with the rest of Fuki's team. Japan, amazing first fight for them. They're مي قتلت سيجما. KSG, by the way, is coming back on the Doomfist. قبله This is قتلوا مي something that we saw yesterday حق against السعودية. Team يوبي. France. Team Japan have used the Doomfist to absolutely disrupt these Sigma استحلوا اليابانيين على النقطة. so much order and coordination. Everyone playing. تقسموا فريقين اليابان، قسم 3 وقسم 2. And you have accretion to be able to stop any potential dives coming through. And Team Japan now have this disruption to make sure that Kingdom of Saudi Arabia don't get to set the main. كيسي نزل لهم بالدوم. هذا بدع أمس ضد فرنسا. لازم ينتبه كيسي منه ويتخلص منه سريع. ايه باقي شويه ويطيح. طبعا الدوم صعب انك تطيحه. Building towards their own ultimate to drop a blizzard. Will it hit anybody? Cloud probably stuck in it, but he goes into the sky with a captive sun. Yubi shoots him out the air, but it's after Cloud already shot his shot. Yubi did trade back to Cloud, but the rest of الحرب قوية على النقطة، كافيين تقريبا، لكن في عدلوا اليابانيين ودافعوا والله. Support ultimates, but like you said, Team Japan were able to retain control of this point, and yet again they're going to try and disrupt Kingdom of Saudi Arabia's approach. Nico just looking to try to charge up. الله يستر. طبعا اليابان يعني متدربين يلعبون مع أقوى منتخب في العالم اللي هو كوريا الجنوبية، فالله يستر. عارفين كل التركات اللي تصير من أي لاعب، كل الشخصيات بكل القدرات في كل الأماكن كل الخرائط. ولكن الآن يلعبون ضد السعودية. هل يقدرون يوقفون السعودية بلعبهم وطرقهم اللي يمكن ما حد قدر يطلع لها مضاد؟ لكن للأسف ما في يزن. حلو كويس. متكافئين الآن 3-3. اوفر تايم. النقطة لازم يستحلون عليها. KSA موجود بالسيجما. نيكو لسه لا زال موجود. كوارتز يحاول يقنصه. حلو. كسروا النقطة. كويس. سيجما والله انه بطل. Too many off angles for Team Japan to be able to try and hold on to, but the fact that they're able to force Quartz into throwing in the overclock is absolutely huge, because Team Japan are in final fight territory. Kingdom of Saudi Arabia have absolutely no ultimates to last them through this next سيجما fight. ضد الدوم. الدوم دخل النقطة. تخلصوا منه. الدوم في النقطة. ما هو داري عنه سيجما. شافه. يا سلام حشكوه. حلو. خلصوا من الدوم. شيء مرة كويس. التانك حقهم راح. أحيا كلاود. أحيا كلاود. قتل 2.
قتل حتى البابتست. استحلوا على النقطة وعدلوا النتيجة 1-1. يا ساتر. المعركة الأخيرة كلاود بدع الشخصية الجديدة. متى يمديهم يتفننون بلاري ويوصلون المستويات حقة البطولات العالمية هذه على طول. percentage as well. They needed to be able to regroup and pick apart a player from Team Japan on the approach so they can not just keep themselves ahead in terms of that point percentage, but also buy themselves the time to be able to build up those. نيكو رجع على الباستيان، إن شاء الله يندم مرة ثانية. كوارتز كمان أخذ الباستيان. في عندنا KSG وعندنا KSA. مرة ثانية 2 سيجما 2 باستيان و2 بابتست. من راح يكون أقوى؟ حلو ما أبدع. حلو كويس. قتلوا كي كلاودو كيكي. انتبهوا نيكو. كويس انتبهوا تخلصوا منه مع انه سوى دمج. اليابان أخذ النقطة للأسف. تقدم اليابان الآن. اللي يفوز في النقطة هذه ياخذ المباراة الأولى. نص المواجهة تروح يا ناس، نص المواجهة هي في الجيم هذا. كويس كوارتز تخلص من ايكو. الحقه كويس. لحق بريجيتا تخلص منها مع هاكو. يوبي تخلص من بريجيتا. لا مو بريجيتا. المهم ان السعودية الحين اخذ النقطة. يحاولون يعدلون. باقي لهم الان استحلوا على تقريبا النص. باقي شوي يوصلون 33. باستين سوى الالت حقهم. نيكو اختار اماكن كويسة لكن كويس هربوا منها. ما في الا مي تأذت شويتين سيجما. حلو الى الان الشغل تمام. باستين حقهم الالت حقه راح على الفاضي. KSA يتخلصوا منه لكن يوبي لا اليوبي تخلص بس من الالت حق ايكو. نيكو الباستين الأقوى. نيكو باستين الأقوى تخلصوا منه. السعودية وصل ل 46 وانكسر. استحلال حقهم واليابان الآن جالسين يلحقون ولحقوا تقريبا. عدلوا النتيجة الله يستر. قبل النص 50% تم كسر النقطة 3 مرات. كويس كوارتز خلص من سيجما. هاكو لأنه ما في يزن الآن ما صار يختار ميرسي صار يختار لوسيو. حلو السعودية قدروا يرجعون اليابانيين شويتين. يلا استحلوا على النقطة سريع. حلو ما وصل حتى اليابانيين 75%. واو ايش الجيم هذا. النقطة تم استحلال عليها 4-5 مرات. يلا بسم الله يا ناس. هذا النص الأخير من المباراة لا شك. لازم بس ينتبهون من نيكو باستيون حقهم لعيب. كويس هاكو سوى الالت حقه انقذ KSA. Do they have the damage to find anybody? Japan actually get us hide around this. This is amazing team play for them. شوف اليابانيين كيف متجمعين. Courts also still hands that artillery strike. ماخذين الهاي جراوند. نزل سيجما حقهم يلا افتروا فيه. كوارت سوى الالت ما قتل احد للاسف. يوبي لو
KSA. QK حقهم راح. KSJ راح. KSA راح. كل الKS راحوا. Hello. Saudi Arabia will take map number 1. Hello. Yeah, Team Japan tried the exact same strategy. ما شاء الله تبارك الله يا ناس. أخذنا النقطة الأولى، فزنا في المواجهة الأولى اللي هي أهم حاجة. الحين نص المواجهة الجيم الأول أخذوه، بقي لهم بس جيم ثاني ونهزم اليابان، وإذا هزمنا اليابان نشيل هم بس أمريكا. مواجهة مرة مهمة هذه يا ناس. إذا فزنا هنا نقدر نضمن أقل شيء المركز الثاني، وإذا أخذنا مثلا المركز الثاني وأمريكا الأول كذا نتأهل. فالمواجهة هذه مهمة، والجيم الأول ضمناه في الجيب، وباقي الجيم الثاني بس إن شاء الله قدها، إن شاء الله قدها. Everything that happened in this map in particular. I mean, it was such a back and forth brawl. Besides Mecha Base, were obviously, you know. إيش رأيكم أنتم يا شباب في المستوى؟ I mean, they had a really good composition to be able to hold on to those trucks. Yeah. Like that may شوف just كيف does أبدع so الصراحة much work. كلاود This captive side بإيلاري. here is absolutely devastating. Catching on to both of those players, pushing them to hide behind the pillars. They هذا play of the game overlap كانت في as well in الماب terms هذاك of those 100%. hitboxes. So the captive son then passes on to another player and then detonates once an additional damage has been dealt. Like Alari is so strong at being able to box those players into spaces they really كوارتز أبدأ باستين، Meanwhile, Quartz had شيء some مرة حلو. fantastic tracking there on Bastion on 2-1 في الجيم الأول. الآن الجيم الثاني واليابانيين اختاروا روت 66. الله يعين، ما عندنا الآن فرح، لكن ما في حاجة الفرح. شفنا لوسيو كيف لعيب. هذا هو الجيم الأول ضمناه في الجيب، باقي الجيم الثاني. 1-0 عشان لا أحد يقول إنه اليابان أقوى من السعودية. اليابان أقوى من فرنسا، أقوى من يمكن أمريكا. والله ما أدري عن أمريكا يا ناس، ما أدري عن أمريكا. أمريكا راح تكون بكرة الله يستر، لكن لا نفكر فيها. خلينا نكمل المشوار هنا أول. ركزوا هنا. Focus at the task at hand على قول الشيخ جنجي. مستوى بطل قسم بالله. مرة شايفين شيء عابر. المعلقين عنصريين بشكل ما يقارني والله غير المعلقين الذين سعودي فوق. أنا جالس أقرأ التعليقات اللي مستغرب. ما عليك الشباب، قدها والله كفو. انبسطت منهم. أنا شلت همهم في الجيم الثاني يوم انهزموا، خصوصا لما ما انتبهوا انه الفريق الياباني انقسم قسمين، وكلاود سوى المداهمة هذه. شوفها، ما هم دارين عنه. سوى مداهمة بلانك ما هو سهل. شوف ما لحد دار عنه. بس في الجيم الثالث رفعوا الراس. الجيم الثالث كان مرة يخوف. الجيم الثالث تم الاستحلال على النقطة وكسرها 4-5 مرات. هذا الشيء يدل انه الفريقين متكافئين بشكل فظيع. ما تشوف هذا الشيء. Let's go سعودي. ما تشوف هذا الشيء كثير من المنتخبات العالمية. زي ما شفنا السعودية ضد المنتخبات الأوروبية عادة يستحلون على النقطة إلى نهاية الجيم، أو مرة واحدة يتم كسرها. 4-5 مرات يتم كسر النقطة في جيم واحد. الفريقين مرة متكافئين. Watching Brigitte pop off is satisfying to watch. Let's go Japan. أكيد let's go Japan. حط لي صورة أنمي أكيد. اختاروا بريجيتا في الجيم هذا، اختاروا إليري، اختاروا دومفيست، اختاروا نوع والله في الشخصيات، اختاروا باستيان. شيء حلو من اوفرواتش نشوف تعدد اختيار الشخصيات في الميتا. ما هو زي اوفرواتش 1 يوم كان الفريق الأقوى كل الأفرقة تقريبا يختارون فريق يعني كومبو واحد في الميتا.
6 شخصيات نفسها تتكرر من كل الأفرقة، نسخ ولصق. ايش رايكم في الميتا بشكل عام في Overwatch 2؟ انه ما في ميتا معين، كلهم يختارون نفس الشخصيات وهي اقوى شيء، زي كومبو دايف زمان وغيره. يلا بسم الله. صراحة كوارتز هو اللي فوزنا بالراوند الثالث يوم استحلينا على البوينت أول مرة. كيسي أفضل تانك بالعالم. إي والله إن شاء الله يستمر المستوى كذا. سيجما حقنا كان أقوى من سيجماهم. وباستين حتى والله نقدر نقول عنه الشيء ذا، مع إنه ما جاءت باستين 1v1 انهزم باستين حقنا، بس في عوامل كثيرة يمكن أدت للشيء ذا. هم كانوا كمان مسيطرين على الهاي جراوند طول الوقت في الأخير، بس ما نفعهم. غيروا هاكو، جابوا لبدح، ما أدري كيف ينطق اسمه، في ناس تقول شد على الدال، لبدح، لبدح اسمه. اكتب واحد إذا نطقت اسمه صح، لبدح. What are we gonna call Labda? I mean, we have to wait and see what support hero he's going to be playing. But Kingdom of Saudi Arabia are not the only team with a couple of swaps coming from. Japan is also mixing up their roster. فريق الياباني نيكو كيوكي غيروا وسووا تغيير في التانك بلانكتون، وغيروا حتى ميهوك في السبورت. ميهوك بدع أمس ضد فرنسا. لازم نفوز جيم زيادة بس صح؟ نعم عندنا جيم واحد لازم نفوزه وناخذ المباراة كلها. يا رب نفوز الجيم الثاني ونفوز المباراة كلها. A little bit flustered by the swap coming through, because when we normally see Labda, he's like, okay, they're going to be playing Pharah or Echo, so we're going to put our off tank in to be able to play something like the Diva. We're going to have our hits can pick up something like Kira and Ash, or maybe even try and match project. أنا متأكد إني أقول اسمه غلط. هل راح أقول اسمه زيه؟ هل لبدح راح يختار فرح أو إيكو؟ حلم محل يزن ولا لا؟ شوف اليابانيين من غير معرقين متوترين أكثر. خذ شيك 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 شيك. لا مو شيك جسمك، يدك. Backbone is like actually a good support player though. That's different. All right, he's a support player first, isn't he? Like he's good. He's a good support. I don't know. He's like a top 10 support in the world maybe. بيقول يعطيني كمان. ما شاء الله ما شاء الله. I mean, he's good, but listen, Labda, this is it's more. إيش المعنى يعني من هذا الشيء؟ غرق اللي معاه من العرق اللي في يده. Labda is normally an Echo and a Pharah, and that means projectiles. That doesn't really cross over easily to something like an Ana or a Baptiste, but we'll have to see. As it does look like we're probably going to get to see a couple of highlights coming through from the matches that have been played. متوترين من الفريق السعودي. الفريق السعودي ما شاء الله ما هم متوترين ومعرقين، معرقين بالمعنى وليس حرفيا. اليابانيين معرقين حرفيا يعني وليس بالمعنى، يعني ما هم مرة. ما شفت في احترام. كويس كوارتز وراهم من الباستين الأقوى. خذ شيك شيك. معطينا امتباق ينشفون يدهم فيه. خذ انت وياه خذ، والله ما راح يجيب لكم شيء الخط. Normally from Team Japan, we've seen KSG. He's been very much their forward tank player, right? He's been playing the Doomfist to a really crazy degree, as well as the Sigma. So very excited to see what exactly Team Japan are going to be fielding. Maybe this is when we're going to see them actually push هذا الخريطة اللي اختاروها اليابانيين. Composition coming through something like a Winston or a Diva. If you think about how Route 66. اليابانيين اختاروا الخريطة هذه واثقين انهم راح يفوزون فيها. هل يقدرون السعوديين يفوزون
فيها. incredibly happy about because that means that the doors don't immediately close shut when I'm trying to line of sight all of my wonderful teammates in front of me as Anna. We'll see what happens on this map in particular. Obviously, Japan, you know, maybe going to play a bit of a different play style. يلا بدأوا. Considering the fact that they have Plankton in as well. قال له البس السماعة تكفى. I don't know. Am I rocking this storyline a bit too much, Moxie? خلينا ننتظر الظاهر عشان السماعات. لبس سماعات فوق سماعات. شوف. Japan surely are going to take advantage of that, right? I mean, that's unless there's a set strategy for Saudi Arabia. I've never seen this guy play support. يلا السعودية لازم تفوز هنا. إذا فازت السعودية هنا نقول لكم بإذن الله راح تضمن التأهل للتصفيات النهائية لبطولة كأس العالم. إذا كان مستوى أمريكا أقوى من اليابان معناته أمريكا راح تأخذ المركز الأول. فالسعودية كي تضمن المركز الثاني لأنه اليابان 100% أقوى من فرنسا. السعودية إذا فازت هنا وفازت على فرنسا وانهزمت من أمريكا راح تأخذ المركز الثاني. يصير أمريكا والسعودية يتأهلون. إذا السعودية طبعا هزمت أمريكا راح تأخذ المركز الأول وتضمن 100% التأهل. يمسحون الجروب حقهم كامل. فرنسا المفروض ما نشيل له هم إن شاء الله. By throwing in such a curveball as having your Echo and Forest star player coming out on a support role. اليابان قد لعبوا أمس وفازوا. نعم مسحوا فرنسا 2-0. السعودية هذه أول مباراة صح؟ نعم هذه أول مباراة. حطوهم ضد اليابان يظنون أن اليابان راح تمسح السعودية كمان. شالوا منهم يزن ومع ذلك ما شاء الله تبارك الله السعودية فازت الجيم الأول. يلا بسم الله الجيم الثاني يصير ناخذ الثلج هذا. That baby in their pocket, not their pocket. It's a big thing, huh? I mean, they'll probably have it on their shelf. Hopefully, not collecting some dust. Maybe showing off. Yeah, one World Cup. World Cup على شكل ثلج. You buy a trophy. كانوا مطلعينه من الفريزر حقتي. You buy a trophy case dedicated to it. كانوا نجفة. Like the front door. Like the second that you open the front door and walk مباراة السعودية جاية ضد مين؟ ضد أمريكا. On display for everyone who walks into your house. Hopefully, it won't be like the early days of r/double lift trophy case. But you know maybe. يلا ابدأوا الجيم. يلا بسم الله دخلنا الجيم. هذا اختيار اليابان بعد ما دعسوا الجيم الأول لكن ما كان دعس سهل. كان مستوى قريبا متكافئ. السعودية الحمد لله قدروا يقفلون على الجيم الأول. اليابان اختاروا الجيم هذا واثقين انه راح يفوزون فيه. يلا بسم الله ننطلق. يبدأ اختار بابتست. كيس اي اختار رود هوك. اختيار جدا مميز صعب. بلانكتون اختار سيجما. هل كيس اي راح يغير؟ ميهوك اختار انا يبدع بانا ميهوك. وكلاود هيلاري كالعاده زي ما شفنا في الجيم الاول خطير كان. كيس اي رجع سيجما قهر لو انه كمل بالروت. سماجد اختار هيلاري. يلا بسم الله نبدأ. اليابانيين طبعا هنا لازم يوقفون السعودية اللي يحاولون يمشون السيارة هذه. كورس بقي له نقطة كويس. Baptiste in his own right. A lot of these DPS players are, like you mentioned, Moxie. Saudi Arabian team actually moving forward underneath the bridge, given some space here. Meanwhile, Yubi sticking towards that Symmetra. حط الشعوة ده. يوبي حط الترتات. Those right clicks, which were, I believe, just recently buffed. Cloud just drops down below. اختار سيمترا يوبي. Able to find Labda. Mihawk as well onto Yubi. So immediately out of nowhere. السعودية تم مسحهم يا ولد. السعودية. يلا الموجة الثانية إن شاء الله. الموجة الثانية اليابانيين قدروا يدافعون. السعودية ما مشوا السيارة هذيك المسافة الكبيرة. ميهوك مرة خطير لازم تخلصون منه. حد يطلع له.
سير ماجد راح يسوي فلانك ويتخلص من انا، لكن انتبهوا لهم. نيكو قتل بابتيست. شوف كيف الدعم حق ميهوك، ما يخلي سيجما ينقص نص. يلا بسم الله جاري تمشية السيارة، شيء كويس. اليابانيين تراجعوا، راح سمترة. سير ماجد قتل انا، شيء كويس. تقدموا الان. كلاود تخلصوا منه، ما بقي له شيء. كلاود يا ناس. ايكو تخلص من اثنين. Great play from Cloud as well. He's actually able to use his pylon to negate all of that damage coming through from KSA's Sigma Flux, and as a result the Alari stays standing. السعودية كانت عندهم فرصة كبيرة يوم سيجما لقط كلاود. Kingdom of Saudi Arabia coming in with an overclock. We'll have the Symmetra wall to be able to block out some of this poke from both the Echo and the Sojourn. يو بيسوي الالت. They drop it immediately on the engagement. بابتيست كمان سوى الالت كويس. التين قويين، قدروا يتخلصون من انا. كفو كوارتز، اهم شخصية تخلصوا منه ولحقوا سيجما. كوارتز حلو. سير ماجد راح، لكن كيسي قدر يتخلص من نيكو. كوارتز كمل على ايكو كويس. باقي كلاود تخلصوا منه بس. اي والله ما يروح، والله ما يروح الكلام يا كلاود. سوجور That's really unfortunate. Team Japan يلا قدروا يوصلوا النقطة الأولى. السعودية كويس. مشوها سريع من الخنقة هذه. الخنقة هذه مصيبة. As you can see, they know that the Alari is not in position. They're immediately going to teleport onto the high ground. So now السعودية عندهم الآن 3 دقائق يوصلوا النقطة الثانية. Right, I mean, just setting up Quartz, making sure he is in position to succeed. Plankton walks out. Takes a little bit. رود شوي صعب الموضوع يمسكون هاي جراند، بس نشوف خدها على الأفضل. Quartz also Sherman gets hit. Has the immortality kill, so even if that blows up, he surely will stay alive. KSA is able to find Mihawk too. لازم يلاقون حل كلاود. Saudi Arabia actually dealing with the ultimates of Japan relatively well. Oh my god, overclock by Nico. Can even find the kill. نيكو قتل بابتيست. يبدح. Will go down. Overclock is too much to deal for that Baptiste player, but Nico going aggressive. حلو يوبي. Able to trade it back. لكن مو حلو. Able to get one also on the KSA though. Quartz with the overclock of his own over the اثنين ماتوا من كل فريقين، لكن الآن السعودية تقدموا. ايش؟ سير ماجد أهم شيء يتخلص من واحد قبل لا يوقفون. It looks like Saudi Arabia are winning that team fight and Japan kind of going for a soft reset. Yeah, so that was a very aggressive play. كلاود أقواهم. كلاود وميهوك. Sojourn power slide, but it's actually incredibly similar to what they did with their Sigma. Both ميهوك مرة قوي في الدعم، لازم يتخلصون منه. إذا تخلصوا من ميهوك يقدرون يتخلصون من التانك حقهم، ولكن لازم ينتبهون لكلاود في الفلانك. What it basically does is it dangles the Sojourn on a string saying okay you can get this player, but the Sojourn before you go يشرب يفتح ترمسات زمزمية، يشرب مويه ويحطها ويقفل ويرجع ويزيد ياخذها يفتحها ويشرب مويه ويقفل ويرجع ويقعد كذا لين يخلص المستقطع. Because remember, Echo is absolutely terrifying any time that your health is below 50% because it means that خذ انت وياه. تذكروا انه في خض. يلا بدأ الجيم. سير ماجد تخلص من سيجما. حلو. شفت أول ما يروح كلاود سيجما يلحقه على طول. شوف ميهوك كويس. عارف إنه أنا هناك. السيارة جالس تمشي إن شاء الله. سلام. ايكو دفع. سوى الابيلتيات كلها حقته. خلص منه. شفت كيف؟ ميهوك ما يخلي أحد يموت من فريقه. قتل سير ماجد. ونسخ سيجما. لا نسخ.
أفضل شخصية يقدر يسخر. لا يطلع بس الألت. كويس. حلو. تخلصوا من إيكو. كفو يا سوجور، كفو يا كوارتز، تخلص من تريسر. إيكو تو اختار تريسر راح. اوه زحلق، الحق اقتل السيجما حقتهم، ليش لا؟ لو يقدر بس يجيب ميهوك من الخلف. لقط والله ايكو. كفو يا كوارتز. يلا بسم الله، البوش الأخير يا ناس، عندنا دقيقتين. البوش الأخير، النقطة الأخيرة، قدرنا نتخلص منهم هنا إن شاء الله نقدر نجيب النقطة. يهيك، حط الجدار. كوارتز قتل ايكو، بيحاول يقتل ميهوك. يلا بسم الله، ميهوك اقتل. حلو، قتلنا. يا سلام، لكن أنا مو ميهوك، كلاود. يصير ماجي يتخلص من نيكو، شيء مرة مهم. تخلصوا من السيجما. لا الايكو، لا يا الايكو، انتبهوا له. خلصوا من ميهوك. كوارتز كيسي قتل الايكو. يا سلام ما شاء الله، عندنا دقيقة و11 ثانية، وصلنا السيارة النقطة الأخيرة. Kingdom of Saudi Arabia just forcing Team Japan into trying to contest with that nano boosted echo, and as a result that payload continues. ما شاء الله تبارك الله. ايش رايكم يا شباب في الاداء؟ مرة كويس من الفريق السعودي. الان الدور على اليابان، هل يقدرون يوصلون النقطة الثالثة بنفس الوقت ولا اقل، ولا ما يوصلونها من الاساس؟ ان شاء الله ما يوصلونها من الاساس. خلصوا من ميهوك، خلصوا من كلاود، وان شاء الله وضعكم السليم. Team Japan were able to slow them down a lot of the way through, a lot of it coming down to them being able to control all of those lanes towards A and B. So it was a lot of a faster push. Now Team Japan have to be able to set a blistering pace themselves, because if they get slowed down at any point in this map, Dustin, it's not going to be a fun time for any involved. Yeah, I mean you called it. انت ماستر بدأت تحس انك جولد. هو انت الوحيد الصراحة. هذه مستويات البطولات العالمية مستويات خرافية، هذول اقوى لاعبين في العالم، ما هو بس ماستر، هذول ماسترز اوف ماسترز. هذه عادة يا شباب اللي يظن انها حقيقة. بدع الفريق حقنا. Yeah, I mean, a lot of it as well was down to Yubi just coming in with those symmetric walls at the very start, right? Because it بس ما نقدر، ترون الجيم هذا ما نقدر نحكم. مو معناته إن الفريق السعودي وصل النقطة الأخيرة معناته شيء مرة كويس. هو شيء كويس، لكن أقصد إنه ممكن اليابانيين يوصلوا النقطة الثالثة بوقت أسرع. هي كلها قد إيش الفريق الياباني قدر يوقف الفريق السعودي في النقطة الأولى والثانية والثالثة. الحين شفنا إنه الفريق الياباني قد وقف السعوديين أقل شيء في موجة واحدة في النقطة الأولى في البداية. توقع وقفوا مرة أو مرتين، بعدين الفريق السعودي استحل النقطة الأولى. هل السعوديين يقدرون الآن يوقفون الفريق الياباني أكثر من مرة أو مرتين؟ كذا نقدر نشوف إنه أوكي إحنا داعنا في البداية أقل شيء أقوى منه. في ناس كثير تسأل عن البان حق يزن. أنا متأكد إن هذا الشيء راح يتكرر كثير، عشان كذا سويت بث مباشر على قناة اسبو فنيشن أمس، شرحت فيه كل شيء. were seeing Yubi on point A, the time that Kingdom of Saudi Arabia took to actually try and put those pushes together was because they were waiting for things like the cooldowns and also for Yubi to be able to teleport into a position. دور على اليابان لازم يوقفون السيارة، السعوديين لازم يوقفونهم. شوف نفس الشخصيات تقريبا، ما في تغيير. بدأوا اليابانيين في دف السيارة.
themselves safely and quickly around the map. المنعطف هذا هو فنقة حقت النقطة الأولى. Oh my god, Nico gets chunked as soon as peeking the corner. عليكو بغي يموت سلو. They try to push that payload. 30 seconds already off the clock. Japan building towards those support ultimates because they're taking some of that. سير ماجد حاول يقتل كلاود. Comes through to try to help his support player, but a lot of that health pool is lost. Nico though comes through. بدح باقي شوية ويموت. لا بابتست حط المورتاليتي فيلد. كورتس راح. إيكو لازم تبغى منه. سير ماجد لحقه. السعودية ما قدروا يوقفون اليابان الدفاع الأولى للأسف. ولا للآن لا والله ما بدح راح. اليابان الدفعة الأولى حقتهم مشوا السيارة مو زي السعودية. الله يستر. النقطة الأولى اليابانيين أداء أحسن من السعودية، لكن نشوف النقطة الثانية. لا تخلونهم. فعل الألت. حلو صاد إيكو اللي بدح ببابتست. Team Saudi Arabia got some ultimates for this one, Mox. They've got high ground as well. بقول لك لبدح ما شاء الله قاعد يقنص فيهم ببابتست بما أسميه النقف. ينقف فيهم من بعيد طقطقة على الراس لين تشوف الهيل حقه ينقص ويموت. يوبي أخذ نيكو وللأسف يو راح من نيكو. يوبي قتل نيكو وانقتل من إيكو. وسلامتكم. نقدر نقول انه الفريقين الان متكافئين. سير ماجد ما شاء الله. اقول لك حطوا الكاميرا على سير ماجد يا ناس. الابداع كله هناك. السعودية قدروا يمسحون اليابان في النقطة الثانية. اليابان لازم يتراجعون ويكونون الموجة الجديدة حقتهم. Yeah, full reset coming through from Team Japan. Plankton off of the map to not give ultimate charge. Mihawk just standing still so he doesn't get staggered out from the rest of his team. أقصد إهانة بس نلعب دي بي اس واحد ذا الراوند. They've also got the Symmetra turrets set جد ما عندنا إلا سوجورن كوارتز. to take it away from Quartz. This is going to be really tough for Team Japan to break without using an ultimate. بدي بي اس واحد إن شاء الله جالسين ندافع. We've also got Plankton with the signal box, but Quartz is looking for that off angle. He's been spotted out. لا كيف حيوان. An absolute thorn in the side of Team Japan because there's so much time that they're spending having to make sure دعم ميهوك مرة ما هو سهل. سيجما لقط له 3. المورتاليتي فيلد حقت بابتست في المكان الصحيح. بطل. يو بيسوي الجدار. أبطال والله مسحوا اليابان الموجة الثانية. حلو نقدر نقول النقطة الثانية حقت السعودية أفضل. عدلوا هنا. اليابان عندهم دقيقتين و40 ثانية. إذا إن كلاود يسوي إنه لعيب بإيلاري عندنا كمان إحنا سير ماجد. يوبي إيش يلعب غير سيمترا؟ أتوقع يلعب شخصية دي بي اس. شفناه في تصفيات لعب توربيون. أتوقع يلعب تريسر. كلاود سوى الالت الله يستر. انتبهوا له المورتاليتي فيلد. يا سلام عليك بابتست. تخلصنا من سيجما حقهم. ميهوك لقط له واحد وكي اس اي قتل ميهوك اهم شيء. For Team Saudi Arabia, Kyuki's able to get one, gets the copy too, so كيوكي قتل سيمترا حقتنا. Crazy at the moment, does get taken out of the copy. لا كوارتز راح. So Kyuki is able to find Quartz finally. إيكو ما يقدر على السيجما. يدور له خصم ثاني. اليابانيين لا زالوا يحركون السيارة. السعودية لازم يتراجعون يكونون موجة جديدة. مداهمة من الخلف. ما هم منتبهين للإيكو لكن كويس.
وقتلوه سمترة. حلو قتلنا الدي بي اس حقهم. ايش يقدرون يسوون؟ جالسين ينتظرون ايكو يرجع. لا تخليه لا تخليه. قتلنا ايكو حقهم مرة ثانية. باقي عندهم نيكو خلصوا منه. بس السعودية ما يروحون يتخلصون من السبورت، ما يتخلصون من الدعم حقهم، يتخلصون من الهجوم. هذا الطريق الصح. لكن تخلصوا من سير ماجد ولبدح، تخلصوا من الدعم حق السعودية. السعودية لازم تراجعون. in the sky even without using his overclock, but he's the last one here for Team Saudi Arabia as he just tries to live on the outside. Eventually QQ will find him. Do they recontest here Moxie with ults? يلا السعودية تراجعوا، كونوا موجة جديدة، لازم يوقفونهم قبل لا ياخذون النقطة، قبل لا ينفتح الباب. وقفوهم. طيب هو الايكو قتل يوبي. يا سلام عليك يا كوارتز، يا سلام عليك يا كوارتز. تخلص من ايكو وسيجما وسير ماجد، تخلص من كلاود ومي هوك. دبل كل الاثنين. حلو والله. وقفوهم عند النقطة الثانية. ابطال ابطال. عوش كذا فازوا. كذا فزنا الجيم الثاني. كذا فزنا الجيم الثاني. كذا فزنا الجيم الثاني وفزنا المباراة كلها. معناته السعودية الآن فازت في المباراة الأولى حقتها ضد اليابان، ضد أقوى المنتخبات الموجودة في المجموعة. الآن عندنا أمريكا كمان لازم نشيل همها، لأن المنتخب الأمريكي فاز المركز الأول على المنطقة حقته. اليابان أخذوا المركز الثاني على المجموعة حقتهم، لكن نعذرهم لأنه مع كوريا الجنوبية اللي هي أقوى منتخب في العالم. ولكن السعودية تخلصوا من اليابان 2-0. على فكرة الصفر هذه كمان تلعب دور، يعني 2-0 أحسن من 2-1، لأنها تفرق في الأخير في الترتيب. السعودية فازت يا شباب. تويستد مايندز أكثرهم من تويستد مايندز المنتخب السعودي. كويس والله، شيء يرفع الراس. النقطة الأولى السعودية خسروها أسرع، النقطة الثانية وقفوهم. السعودية وقفوا 3-4 موجات اليابانيين، ما قدروا يستحلون على النقطة الثانية. في مباراة ثانية السعودية اليوم؟ لا، مباراة ثانية بكرة ضد أمريكا، تقريبا في نفس الوقت هذا. رقبوها. هل راح نشوف إعادات ولا لا؟ ننتظر ونشوف. يمكن يجيبون إعادات الإبداع اللي حصل. What explosive DPS performances on that team. أكثرهم متوقع كانوا مصوتين اليابان. Left and right and front and center. Let's take a look at the highlights to see how Kingdom of Saudi Arabia got. أيوة في إعادات. شوف كيف. KSA أبدع بسيجما ضد السيجما حقهم. احنا عندنا السيجما الأقوى، هذا الشيء حطيناه في الجيب. بعدين شوف كيف تريبل كيل ما شاء الله. بابتست باستيان حقنا أقوى من باستيان حقهم، وهذا الشيء حطيناه في الجيب. وقفناهم. السعودية كانوا مختارين 3 شخصيات واليابان مختارينها نفسها، لكن احنا عندنا أقوى ما شاء الله. كوارتز سوجرن أقوى من سوجرن حقهم. شوف كيف تريسر مرة صعب انك تجيبها، مع ذلك جابها. دعم من بابتست أكيد. بابتست أبدع وسمترة أبدعت. يوبي ولبدح مدري لب. السعودية الآن المركز الأول في المجموعة
فازت جيم ما خسرت ولا شيء. اليابان المركز الثاني فازت جيم وخسرت جيم. أمريكا اليوم راح تلعب، لسه ما لعبت أتوقع، راح تلعب اليوم جيم وبكرة راح تلعب مع السعودية. فرنسا المركز الأخير خسرت جيم ضد اليابان. هذا هو الترتيب الحالي. نشوفكم إن شاء الله بكرة في المواجهة السعودية ضد أمريكا، وكذا نقدر نحدد من هو راح يكون المركز الأول في المجموعة. Next match we're heading back to Group A, so that is going to come up. And also, once again, I want to remind everyone to get involved. You know, join in on the conversation. Let us know who you're cheering. ايش رايكم شباب؟ أنا كذا انبسطت على الأداء. أنا كنت شايل هم أداء الفريق السعودي من غير يزن، لكن يزن ولا مو يزن؟ يزن ولا مو يزن؟ الفريق السعودي يرفع الرأس. اليوم ما في مباريات، كذا خلصت المباراة هذه فقط للسعودية اليوم، بكرة راح يكملون، فكذا خلص البث. ايش هذا؟ الحقوا شوفوا. قهر راحت. جايبين جليتش. جابوا عن جليتش، ما لحقت اوريكم اياه. إيلاري كانت كذا موقفة مسوية تي بوز، ما ادري جايبينه بالعاني ولا ابتلشوا فيها. السعودية فازت على اليابان 2-0، ما شاء الله تبارك الله. يلا نفس الوقت تقريبا بكرة أراكم في البث المباشر. أنا راح أسوي بث مباشر للمباريات على قناة اسبو فنيشن لايف، وراح أنزل المقاطع على قناة اسبو فنيشن في القناة الرئيسية. فالليلة بإذن الله راح ينزل المقطع مقصص مرتب منظم تشوفونه هناك. البث المباشر راح يكون على هذه القناة، فاللي يبغى يشاهد المباريات أول بأول على بث مباشر يشترك في القناة هذه علشان نسولف وننبسط مع بعض ونشوف المباريات من وقتها. وراح أنزل مقاطع رئيسية على القناة الرئيسية. حاول أنزل المقطع الليلة بإذن الله، لأن بكرة المباراة الثانية حقتهم وبعده كمان المباراة الثالثة، وبعدين راح تكون التصفيات الأخيرة الله يستر منها، لكن لا نفكر هناك، خلينا نمشي في المجموعة حقتنا. يعطيكم العافية على المشاهدة، التعليقات، انبسطنا سوا، ابقوا بسلام، واسبو فنيشن is out.